السلام عليكم، واش الدراري ça va؟ بخير؟ عيدكم مبروك، تعيدوا وتعاودوا. ما علينا، اليوم ندويو على واحد جوج ديال les cases اللي مبلبلينها حاليا في السوشيال ميديا. اول case هي ديال سوبر عزوه، من اش كيدير حتى لكيفاش تشهر، وثاني case هي الشوهه اللي طرات للاخت اكرام براون. اول case ندويو عليها هي ديال سوبر عزوه، وال concept ديالو هو ال morning routine. ماشي هو اول واحد غادي يديرو، ولكن راه كاينين بزاف واللي هما اللي كيطلعوا عليهم السواعده، كيقولوا ليهم حلاق الرحمة او داكشي، ولكن هادوك بعدا داكشي كيبان logique. ولكن فاش تجي تشوف سوبر عزوه غتلقاه اول حاجة كيفيق مع 4 الصباح، كيحك سنانو، كيدير skin routine، وكيقاد اللحية ديالو. هادشي كامل دارو في 3 دقائق. مورا كيمشي la terrasse وكيدير شوية ديال التامل ولا ما عرفت اليوغا، وكيتريني شويه، فهمتي، push-ups وكذا. وعنده امجن المرا، الخدمة ديالها هي تهز داكشي اللي كيطيح. هو راه عارف بلا عادي كيطيح داك القرعه، ولكن نديرو راسنا ما شفنا والو. من بعد ما دار هادشي كامل في نص ساعه، غادي يمشي ويجلس في البيرو ديالو، كيقيد في الاهداف ديال الحياة ولا هي كيكتب تما، ما عرفناش حتى شنو كيكتب. موراها كيدير واحد ال meeting online، هادشي مع 5 الصباح by the way الدراري. موراها كيدير الثلج وكيخشي فيه وجهه. موراها مع 6 ديال الصباح كيستعد باش يخرج صافي وكيمشي la salle. انا هادشي اللي دار هو في هاد الصباح كنديرو في سيمانه ولا اكثر. والمشكلة هنا هي ان خونا مبلبل هذه بصح، راه المئات ديال الملايين ديال les vues كيجيو من هاد الفيديوهات. اقل فيديو عنده كيضرب من بين 100 حتى ل 200 view. وفوق هادشي كامل خونا بدا كيدير collabs كبار ديال بصح، بحال ال collab اللي دار مع مستر بيست ومع ناس كبار بزاف. وخونا ما يمكنش شحال مبلبلها في الويب، تمشي تكتب سميتو في جوجل غتلقى كلشي كيدوي عليه. ولكن تسولني علاش تشهرتي لهاد الدرجه؟ بكل بساطة حيتاش كيزيد فيه داكشي مستحيل شي واحد يكون كيديرو. الحقيقة ان داكشي كامل مسكريبتي، وهو براسو تلقاه دار في داكشي شي يومين ولا 3 ايام، وكيمونطي داكشي وكيزيد الوقت، زعما راه دارو في ديك الوقيته. هو الخدمة ديالو هي ال online coaching، داكشي ديال التقدار وكذا. وهاد الفيديوهات كيديرهم بهاد الطريقة باش يروج les courses ديالو ومنها يربح منهم، يعني ضرب عصفورين بحجر واحد. وهادشي اللي خلى بنادم يدوي عليه بزاف ويطلعوا عليه، داكشي علاش شهر. تقول لي ولكن راه حتى واحد ما غادي يشري من عنده دوك les courses. هي راه حتى واحد، ولكن كاينين واحد الناس اللي intéressés ديال بصح بداكشي اللي كيدير وكيسحب ليهم راه داكشي بصح، فهمتي؟ كاين واحد الطبقة ديال الناس منعدمين على المجتمع، وهو كيستهدف داك الناس واللي النسبة ديالهم بين الناس اللي عايقين به هي 5% ولا 2%. تجيك نسبه قليله، ولكن مع الملايين ديال les vues راه كيخربها العاقه بديك النسبة اللي كتجيك انت قليله. ومؤخرا بانت عليه واحد الاشاعة ديال ان الطول ديالو متر فاصلة 55 سنتيم، ما عرفتش واش بصح ولا لا، ولكن بصح راه عادي تكون عنده ديك ال forme القصار، فهمتي؟ كيتقدروا دغيا. شوف انت غير مع راسك، شي واحد كتعرفو قصير كيدخل la salle ما كيكملش حتى عام كتلقاه تقدر، فهمتي؟ هذه واحد المهارة عندها القصار. وهذا هو ال plan ديال هاد خونا، كنتمنى تكونوا فهمتوا ال plan ديالو. تاني case عندنا هي ديال الاخت اكرام براون، اللي كانت مصاحبه مع واحد الهرقاوي اللي قال لك نصبت عليه في 5000 درهم وما بغاتش تردها ليه. اش غيدير؟ ما يدير، غادي يبوستي تصاور وهما، فهمتي، كيلعبوا Street Fight ولا Mortal Kombat. المهم فاش بوستا داك التصاور وتشوهات الاخت اكرام براون، بنادم غادي يتقسم، البنات غادي يسيبورتيوها والدراري غادي يتجاجيوها. ولكن حنا هنا ماشي باش نسيبورتيو ولا نتجاجيو، غادي ناخدو فكرة وصافي. اللي كيسيبورتيو الاخت اكرام براون هما البنات، وراه باينات، وناضوا داروا داك اللعب ديال الفوقية وكذا، فهمتي؟ ديك اللعبة ديال دانات كيتخباو في الدين وكذا. وهاد ال plan هذا ما plan ما والو، ما خصناش اي حاجة نغطيو عليها بالدين. وكيقول لك باللي البنت ما دارت والو، بنادم كيسبها ما دارت والو. انت كيفاش ما دارت والو؟ what the fuck؟ ما فهمتش هاد البنات وكيفاش كيفكروا. واش انا كنشدو شي عجله دواره وكندوروها وفين ما جات كنبداو نسبو فيه؟ what the fuck؟ راه كاين les communities، راه تغلط دبرتي عليا في الويب، راه كاين les pages راه خدمتهم هما يطلعوا الترولات والميمزات، اي حاجة كيديروا عليها ال memes. يعني الاخت اكرام براون مستحيل ما يطلعوهاش عليها، وحتى هي راه دارت. علاش؟ ما عرفت الصراحة واش دوك تصاور في رمضان، حيت كان باين الصباح. الا كان في رمضان راه ما بلانش بزاف، وانا كنظن انها تستحق داك ال hate اللي جاها، حيت اول حاجة هي influenceuse، يعني كتانفلونسي بزاف ديال البنات القاصرات، وغادي يبداو يشوفوا عليها هادشي، يعني حتى هما غادي يطلعوا اكثر منها. ما. عليناش، ما بغيتش ندخل في التفاصيل، كيبان ليا باللي كلشي واضح في هذا ال case. وحتى لهنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لو وصلتي حتى لهنا كنبغي نقول لك شكرا بزاف. خلي شي comment بهاد الدقيقة باش نخلي لك القلب، وما تنساش داك subscribe. هذا هو انستغرام ديالي، الا بغيتي نناقشوا شي موضوع تما اجي مرحبا، راه كنجاوب كلشي. وكان معكم الموت شو، تلقاو فيديو جديد.